بغيت نوضح واحد سوء التفاهم. كاين بزاف الناس كيقولوا لي علاش تصورتي مع ضحى ونزار. كيف ما كي كيف ما كي مكتوبة، هادشي مكتوب في القران، مسامح كريم. دابا انا ما يمكنليش انا واحد انسان جا تسامح معايا ما نسمحلوش. ربي كبير، ربي عي هذاك كل واحد، عي هذاك كل واحد. انا ما نعرفش، ممكن نتوما عارفين كيفاش كنهضر، يعني ما نقدرش زعما انا نهادك شي واحد، فهمتوني. وبالنسبة كانوا كيقولوا زعما هما قالوا عليا في دار العرسان كذا كذا كذا، على حسب فيديوز وهذوك. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. هذا واحد التوضيح اخوتي في هذا الفيديو هذا ان شاء الله ال public والناس اللي كيتبعوا برانسيسا وكيحبوا برانسيسا. بالنسبة لواحد المشكل كان طرا البرانسيسا مع ضحى ونزار، couple ديال الداخلة. ال plan ما فيه اخوتي هو انهم الى عقلتو في دار العرسان كان طرا لهم واحد المشكل، وفي الاخر ديال دار العرسان دابزنا. وانا ما كنظن باللي نتوما كنتو شفتوا واحد اللقطة باش كان نزار هو السبب الرئيسي باش تصالحت انا وعماد. كان حتى شي واحد ما تدخل، كلشي باغي يدابزني انا وهذه نقطة زوينة، وهذه نقطة زوينة ما نساتهاش برانسيسا ان نزار الوحيد اللي كان في دار العرسان اللي صالح برانسيسا مع عماد، وهذه حاجة زوينة، وهي ما تنساش الخير، وهي ديما تقول لكم انا قلبي ابيض. المشكل فاش كان طرا في الاخر ديال دار العرسان بقى داك سوء تفاهم وبقى داك المشكل كله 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 كله. انا حنايا من تلاقينا في واحد من تلاقينا في العرس جاو عندي وحاولوا يطلبوا من، يعني طلبوا مني السماحة وتسامحوا وتصفات القلوب، وهي ما نساتش داك le geste ديال انا ما نسامح حتى شي واحد اذاني، ولكن اللي اذاني وعمل يعني كان قلبه معايا ابيض في الاول، يعني حيت هو كان كيدافع عليا بزاف وكان سبب رئيسي باش انا تصالحت مع عماد وهذاك. صافي قلت فيها خير، مسامح كريم، مسامح كريم، مسابقة ودازت، خلينا ننساو، وكل واحد راه غادي يشوف الطريق ديالو. وانا ما نسامحش شي واحد اخر. انا سامحت نزار بالضبط حيت هو نزار كان في الاول معايا، صافي كان معاك مزيان وما كتنسايش الخير، واخا تيطرى المشكل الانسان ما تينساش الخير، وكل واحد راه شق الطريق ديالو. ضحى ونزار راهم شاقين الطريق ديالهم. باش نشكر ايمان برانسيسا على التوضيح اللي دارت، وبغيت نقول لكم بانه هذوك النقاشات اللي كانوا معنا، اللي كانوا عندنا سواء مع couple طنجه او مع les couples الاخرين، كانوا في اطار المسابقة صافي. عادي انه يكونوا نقاشات لان كنا مضغوطين stress وكتبقى مسابقة. اللي ماشي عادي بالنسبة لي انا ونزار هو ان ديك النقاشات يستمروا من بعد مسالة المسابقة. داكشي علاش انا ونزار جلسنا معايا كاع les couples وهضرنا معاهم وحلينا النقاشات اللي عندنا مع بعضياتنا، واعتذرنا من بعضياتنا مع كاع les couples. اللي غلط في حقنا اعتذر منا، واللي غلطنا في حقه اعتذرنا منه، وصافي تسالاو النقاشات. ما عندنا نقاش مع حتى شي واحد. وحتى بالنسبة للصور حنا تصورنا مع كاع les couples اللي كانوا تما، مازال غتجي الوقيته ديالهم ان شاء الله وغادي نبارطاجيو كلشي. والحمد لله كيف ما كنقول لكم ما كاين نقاش مع حتى شي واحد، لانه كما تعرفتوا انا ونزار ما عندنا ما نديرو بالصداع، ما عندنا ما نديرو بالمشاكل.